السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. اللي بغيت نقول لكم قبل نبدا هذا الفيديو ديال اليوم، بغيت نقول لكم شكرا لله يخطيكم، الله يطول في عمركم والله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم. لي ميساج ديالكم غزالين بزاف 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 والله العظيم. تنكون كنقراو وتنضحك غير بوحديتي والله. اي ميساج وصلنا من عندكم زوين. كاين واحد شويه كيكون ديال الميساجات اللي زعما فشي شكل ولكن هانيه حتى هما زوينين بالنسبه لي انا. المهم عندي هو الانتقاد يكون زوين، يكون في المحل ديالو. ننتقدوا الطياب، ننتقدوا اش كنديروا، ننتقدوا ماشي ننتقدوا شي حوايج لا علاقه لهم بالطياب. هذا هو ليسونسيال عندي. اما سواء كان زوين سواء كان خايب على الراس والعين. اللي يخطيكم عليا الناس ديال كازا تبارك الله عليكم، الرباط، ازمور، اكادير، اسفي، الناس ديال فرنسا، نيويورك، انا ما نقولش لكم شكرا لكم كاملين. راه وحق الله العظيم الا زعما راكم عرفتوني كي دايره وجلستوا، راه هاد الطياب هذا راه بحال جالسين معايا. يعني نتوما عرفتوني كي دايره وانا بديت نعرفكم كي دايره، بديت نحفظ شويه ديال السمايات، خصوصا الناس اللي كيهضروا معايا في الواتساب. بغيت نقول لكم راه ما كديرونجيونيش فاش كنتلاقى الوقيته، حيت كنكون خدامه. خدمتي الاخرى اللي قلت لكم اللي هي الصباح كله كتاخذوا ليا. واخا كنكون خدامه راه بعض المرات كنهز التليفون وكنشوف ميساجات كنجاوب الناس في الليل، خصوصا بالليل، حيت كيف كتعرفوا لي كوموند هذا كنساليهم عاد كنبدا كندير الفيديوهات وكنقرا اون بليس كنقرا لي كومونتير ديالكم. ولا يخطيكم عليا هادشي اللي بغيت نقول لكم. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديروا حاولي مشوي بالطريقه ديالي، اللي هي تقدر تجيكم واحد شويه بيزار، ولكن صدقوني وديروا فيا الثقه كيف ديما، راه ما يمكنش ما يجيكمش رائع. ما فيش كنرى والو، بحال كضحكوا كيف ديما، كيف زعما داكشي اللي ولفتكم. لي غوسيت اللي هما بساط ولكن رائعين، بواحد الدريساج غادي يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي يكون زوين ان شاء الله الرحمن الرحيم. واليوم راه مشيت صورت لكم الفيديو ديال المرايات اللي قلتوا لي، راه غادي نلوحوا ان شاء الله الرحمن الرحيم منهم نيت فاش غادي ندريسي هاد الحاولي. نتبعوا المراحل ولا مازال ما سخيناش بالهضره؟ غادي نبداو. اول حاجه غادي نقول لكم شحال فيه ديال لابار، حيت بزاف غادي يسولوني هذا السؤال ديال شحال فيه من كيلو. فيه 15 كيلو لحم، ماشي ذره اللحم هكا كي كتشوفوا هذا الطرف وهذا الطرف، فيهم 15 كيلو. غادي ناخذوا الزبده. انا كندير عيني ميزان ولكن غادي نضطر نعبر عليكم، بلاتي نعبر عليكم. 300 غرام ديال الزبده انا عبرت عليكم، ومعلقه هانتوما كتشوفوها صغيره عامره ديال السمن. غادي نديروا الملحه. الملحه البنات عينيكم مزيانكم، اصلا المرة غادي يزيدوا الملحه في الاخر، والبزار. وغادي نديروا اليازير. اللي ما عرفش شنو هو اليازير هو الغوماغا. غادي نديروا اليازير وغادي نخلطوا هذا الشيء مزيان مزيان. البنات هاد الوصفه راه لا يستهان بها، راه واحد البنه. اول حاجه كتجي هذيك البنه ديال اليازير في اللحم كتجي رائعه، وما كاينش فيه تماره، ما كاينش العذاب نهائيا. فاش تكون شي مناسبه ولا الناس اللي كيشدوا لي كوموند ولا حتى الناس اللي في ديورهم، الا كانت شي مناسبه ديروا هاد الوصفه وصدقوني ما تندموش. صافي هادشي اللي خلطنا غادي نعزلوه، مازال ما غاديش نحتاجوه. غادي نشدو الثومه البنات اش كندير انا، كنقسمها على 4 تقريبا بحال هكا، كنشدها كنقسمها على 4. ما غسلتش يدي لحقيتاش انا خدامها في اللحم
وكندق اللحم بحال هكا. ما كاينلاش نضيع ديك الشرموله اللي بقات في يدي. شفتوني البنات كي كنضرب اللحم كنضربو كله بحال هكا، كندقو مزيان مزيان. هاد البلايص اللي كنتقو هما اللي غادي ندير فيهم الثومه. صافي كنعمر الثومه فيهم بحال هكا. وهاد الثومه راه كلشي كيعرف البنه اللي كتعطي في اللحم بحال هكا. المهم راه بشهاده الجميع زعما كاع الناس اللي كلاو عندي وما كايناش تماره كنعاود نقولها لكم، خصوصا الناس اللي كيشدوا لي كوموند ما كاين فيها لا زعفران لا زبور لا والو حتى حاجه. صافي غادي نبقى غاديه مع الحاوي بحال هكا، وغادي نعاود ندير ليازير. البنات ردوا البال الا كان ليازير حار ما ديروش، الا كان ليازير حار قلبوا على ليازير اللي ما حارش، حيت كيكون واحد النوع ديال ليازير تيجي حار كيقطع. ديروا منه غير شويه ولا قلبوه حتى تلاقى، وتنشد اللحم تندخل في وسط منه هاد اليازير. شو كي كندير تندخل هاد اليازير مزيان بحال دابا مثلا هاد البلاصه درت فيها ندير في هاد البلاصه ماشي زعما كاع الدقاب يكونوا عامرين بحال هكا، شويه قطاطه بحال هكا. المهم اللي جربتها تصيفط ليا ميساج. بالنسبه للناس اللي كيسولوني على لاباج ديالي فيسبوك وهذا، ها انا لقيتها هنايا، هانتوما غادي تشوفوا لاباج ديالي فيسبوك، لاباج اللي كندير فيها هادشي ديال لي غوسيت ديالي ديال داكشي اللي كنخدم بوحديتها. لاباج بيرسونيل ديالي هي ليلى بالاس بالعربيه، ولاباج الاخرى ديالي هي نورمالمون سميتها لي ديليس ادم سالي سكري، ولكن مازال ما بدلتش، بغيت نبدل السميه ديالها باش نردها بحال سميت لاشين ديالي يوتيوب فيها عالم ليلى بالاس. ومرحبا بكم في العالم. هذا العالم راه مابقاش ديالي انا بوحديتي، راه ولا ديالنا كلنا، راه تبارك الله ما شاء الله. ما كنتش متوقعه بانني غادي نوصل لهذه النتيجه في هذا زعما في هذا الوقت الوجيز، والفضل كيرجع لكم من بعد الله الحمد لله. وراه ما تنبخل عليكم حتى حاجه، والله كي كنقول لكم الله بيناتنا. الا خشيتكم في شي حاجه راه نتوما ماشي دراري صغار ولا هذا، راه غادي تعرفوا بنادم الا كان صديق ولا الا كان كيخبي الاسرار ولا كان كيخدم كلشي قدامكم. المهم كي كتشوفوا فيما بانت لكم شي بلاصه ما درتوش فيها وهذا كتعاودي تكوي وديري تحت الفخذ. هنا هاد البلاصه هادي ما تنساوهاش. غادي نوري لكم غير هاد الطرف، والطرف الاخر غادي نقطع كنقادو باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي كنمشي بالثومه بحال هكا. كما كتشوفوا درت الثومه تحت منه نقلبو. من بعد ما ساليت الدين كنشد هاد الزبده وتنبدا تنفرك في اللحم، تنشد هذيك الزبده واليازير اللي درت وتنبدا تندير بحال هكا، تنعطيه حقو ديال الزبده ماشي غير كنمسدو السلام. واصلا فاش غادي نمشي نديه للفران كنعاود ندي ليه شويه ديال الزبده معايا، كنقول ليه منين يطيب ويسالي عاود دهنوا ليا بالزبده.
صدقوني البنات هاد الوصفه واخا تيجي ما نعرف شحال ديال الحواله تيجيني بحال كنلعب، ما كتجينيش شي حاجه واعره، عادي هادشي ساهل بزاف. بالنسبه للناس المبتدئين اللي ما عمرها ما دخلت للكوزينه غادي تعرف دير هادي، ماشي زعما خص حتى يكون بنادم معلم عاد يقدر يدير هاد الغوسيت. وكاين ناس اللي غادي يقول لك ديري لينا الحوايج البساط اللي سميتو، راه كي قلت لكم هاد القناه راه كنخدموا مع الناس اللي كيشدوا لي كوموند وتا مع الناس الدراوش. اي جرحني كاع لا ولكن تقصحت. الناس الدراوش الناس الدراوش راه تا هما كي كيقولوا ديري لينا لي غوسيت ديال الناس الدراوش، راه ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديروا لي غوسيت ديال كلشي، ديال باش تشدي لها عندك شي كوموند ديال ما ديري الوليدات. كنتسنى غير تكون عندي شويه ديال الوقت، راه كي كتعرفوا التصوير راه ما ساهلش. صافي بحال هكا ما بانت لكم شي بلاصه كاين تدخلوا ليها الزبده وتدخلوا ليها هذا راه مزيان. صافي بحال هكا كيجي. نبقى الطرف الاخر ونتلاقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم. من بعد ما ساليت الطرف الاخر ديال الحاولي غادي نبيتو ليله كامله في الثلاجه. غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديه للفران. مولاتو بغاتو مع ديك 8:30 الماكسيموم 8:30. هي عندها كي قلت لكم جوج د الحطات، بغات بجوج الميدات، بغات دير كل نص في ميده. منين غادي نمشي عند الفران باش ندي الحولي ديالي غادي نقول ليه واحد لا تكنيك كندير انا الحواله، غادي نقول ليه يدير ليه عصا، كيدير عصا باش كيطيب الحولي بحال هكا، ماشي كيجي الحولي مكمش وكيتجمع بحال هكا. فهمتوني البنات؟ يعني الا ديتو الحولي ديالكم لا سميتو كتقولي ليه ربطوا ليا بعصا، تنديروا ليه عصا لتحتي، كنجروها مع هاد الرجل ومع هاد الكتف وتنجبدو مزيان مزيان، وكنديروا الحولي كيطيب باش منين غادي نجيو نحطوه غادي يبقى هكا مجبد ما يتكمش لينا هكا. هاتي واحد لاستوس الا كنتو عارفينها مزيان، اللي ما عارفاش راه ورينا الناس اللي جداد في هذا الدومين اللي يلا بغا يدخلوا اللي يلا بيتعلموا، ولا كي قلت لكم حتى الربات البيوت كي كنقولوا. نتلاقاو غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم في الكماله ديال الفيديو. تصبحوا على خير. اليوم نهار الثاني ديت اللحم في الصباح باش يطيب في الفران، وصيتو قلت ليه يدير لي العصا ويجبدو مزيان مزيان ويعقد ليه رجليه كي قلت لكم والكتف. المهم درت كلشي. دابا وصلنا للوقيته باش نبدا نصوتي الخضره حيت اللحم غادي يجي دابا. غادي شديت بطاطا سلقطه، اليازير، الزبده، ملحه، هادي راه كلشي كيعرف يديرها. غير بداو تزيدوا اليازير، كتجيب اليازير زوينه، البصله، الثومه، زيت العود، قزبر ومعدنوس، وغادي نديها فوق البوطه نصوطيها ونتلاقاو فاش غادي نبغي ندريسيها. غادي نوري لكم الخضره الاخرى اللي غادي تكون عندي خيزو كي كتشوفوا. شديت هذا اللي في هذا القياس وخليت ليه هاد القزيزيبه ديالو. نتوما الا تلاقيتو صغار من هذا ديروه. انا هذا القياس هو اللي تلاقيت، قلبت صوره اليوم كلها تلاقيت غير هذا القياس ولكن زوين. غنديروا الزبده، غادي نديروا حتى هو الثومه، غادي نديروا الملحه، ما نكثروش الملحه، غادي ندير البزار، وغادي ندير الحامض اللي كنحط اللي كنطحن هو والزيتون. انا هذه هي الطريقه باش كنصوتي الخضره، راه قلتها لكم في واحد الفيديو. وغادي ندير الحامض حتى هو معصور، راه كيجي رائع والله العظيم. تجي ديك الحموضه في خيزو تجي رائعه. وزيت العود
القزبر ومعدنوس ونديرو حتى هو يتسوطا وندوزو لحاجه اخرى. البروكولي حتى هو سلقته في الماء والملحه. كي كتشوفوا اللون ديالو ما كيتبدلش. كيف قلت لكم في داك الفيديو قلت لكم ما ديروش البروكولي في الماء بارد. البروكولي كيبغي الماء السخون. غادي نديرو حتى هو الزبده بحال داكشي الاخر. حتى هو الحامض. البروكولي كيجي مع الحامض والزيتون. وكنديرو شويه ديال الملحه، ما تنكثروش لحقيتاش الحامض مالح. وتنديرو الثومه وتنديرو شويه ديال البزار. هانتوما تتشوفوا الزبده راه درناها. وتنديرو شويه ديال القزبر ومعدنوس وغادي نديرو حتى هو يتشحر. اللوبيا حتى هي نفس الطريقه. دابا كيشتو درت بطاطا ودرت خيزو ودرت البروكولي ودرت اللوبيا في هاد الحاولين ان شاء الله الرحمن الرحيم. هادي هي الخضره اللي غتكون عندنا. الزيتون والحامض. ها نتوما كتشوفوا كيفاش كنقطعوا. مع البنات اللي غادي يسولوني قولي كي كديري تقطعوا، تنقطعوا في ماكينه. كنجمعوهم بجوج في دقه وتنقطعوا وتنعصرهم. من داك الماء غادي ندير العصير ديال الحامض وغادي ندير الملحه وغادي ندير البزار وغادي ندير الثومه وغادي ندير الزيت ونتلاقاو ملي نبغيو ندريسيو ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نديرو الدريساج ديالنا. غادي نديروها حتى هي على مرايه. نستفو الخص هو الاول في هاد الجناب. الخص راه مغسول وناشف مزيان باش ما يديرش لينا لي صالي ديالنا. البنات بداو تردوا البال لهاد الخص. الا كان فازك راه غادي يخسر لكم لي صالي، ما يبقاوش لي صالي مقرملين. غادي نحطو نص حاولي ديالنا بحال هكا. راه المرايه درتها عريضه، واخا درتها عريضه ما قداتنيش، جات صغيره ما عليناش. غادي نهزو. انا قديت كنافه درتها بهذه الطريقه. درت كنافه ودرت فيها الكبده ديال هاد الخروفنيت. البنات اللي غادي يوصلوني غادي يعاودوا يسولوا كيفاش كديري حتى كتوصلي. فاش كتكون الدار ديال حنا اصلا صويره مدينه صغيره بزاف، يعني ما كنوحلوا في حتى حاجه الحمد لله. سينو فاش كتكون شي واحد دارو بعيده راه كنديبلاصاو كنهزو هادشي وكنمشيو عنده. غادي نديرو البطاطا ديالنا في الجنب. كي قلت لكم البنات درت بحساب المرايه هادي تكون كبيره، ساعه ما قاداش ليا في القياس اللي بغيت، ولكن ما كاين حتى مشكل. غادي نديرو بطاطا بحال هكا باش كلشي ياكل، ماشي كيف قلت لكم شي يجي قدامو شي لا، ما عليناش. غادي نديرو خيزو. شتوني كيفاش حطيتو. وغادي نديرو اللوبيا. هاد الطبسيل راه غادي يمشي بلا طوموبيل بلا والو، حيت السيده راه ساكنه غير هنايا غير حدايا حدا فين هاد، حيت انا ما بقيتش كنخدم في داري. الا رديتو البال هذا محل جديد درتو للخدمه، والسيده راه ساكنه غير هنايا. غادي نهزو غير هيجي غير راجلها وخوه غادي يهزو الطباصه ويمشيو قراب ليا الحمد لله، ما كاين لا عذاب لا والو. ونديرو الملح باش يكون قريب شويه. هذا البلد كنت نديرو اللحم حتى لا بلي ندير اللحم باش نشربها.
نجيبو المملحات. اللي غادي يسولني غادي يقول لي اش كاين في هذا البريوات. هذا البريوات دابا نحط لكم الغوسيت ديالو. هادو فيهم اللحم، حافظنا على لو تيم ديال زعما اللحم، ما درناش شي حاجه اخرى. غادي نديرو البريوات هكا، وغادي نديرو السيجار معاهم. غادي نحطوهم غير بشكل عشوائي، كي كنقول لكم ماشي بالضروره داكشي يتستف. ملي كيتستف داكشي ما تيبقاش زوين، ماشي بحال هكا تيجي زوين. لا غادي نحطهم في البصله دو كوتي تجي في عند غادي نزيدو واحد شويه ديال الحموره. الكبده درت عليها الفرماج كي كتشوفوا، غنزيدو غير واحد شويه ديال الحموره والسلام. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه، تجربوها وتقولوا لي كيفاش جاكم اللحم. اما الطريقه ديال التقديم راه كل واحد كيقدم بالطريقه ديالو. بالنسبه للبنات، بالنسبه للطيابات ولا ربات البيوت ولا اي واحد شاف هذا الفيديو وغادي يسولني الثمن بشحال بعت انا هاد البلا، هذا بعتو انا ب 1200 درهم، فيه 7 كيلو ونص ديال اللحم، زائد البريوات، السيجار، كنافه، كروكيت، 10 ديال البياسات من كل شكل، زائد الخضره ديالو صوتي، زائد الطياب ديالو. 1200 درهم، 1200 درهم. راه تبارك الله كاينه البركه والحمد لله. القناعه زوينه حتى هي. كاينه واحد احنا بالنسبه لينا حنا في مدينه صويره ما عندناش لي فخي ديال الترونسبور كتار. بحال مثلا حنا الطاكسي باش نهز اللحم من داري ونديه للفران 140 ريال، وباش نعاود نرجعو للدار 7 دراهم. ما عندناش لي فخي كتار. نتوما بالنسبه للناس ديال كازا ولا المدن الكبار غادي يكونوا عندكم لي فخي كتار ديال الطاكسي. انا كنفضل ديروا ورقه وستيلو، حيت الاغلبيه كيسولني انا شخصيا بشحال كنبيع، ولكن انا كنشوف اللي مسلكني انا، ولكن يقدر ما يكونش مسلككم نتوما، حيت كتكون لافخي ديال الترونسبور طالعين عندكم. تقدروا تكونوا شريتوا شي حاجه غاليه، تقدروا شي حوايج لقيتو فيهم بروموسيون على حساب. انا كنفضل كل واحد يدير ورقه وستيلو ويقول 7 كيلو ديال اللحم مثلا 70 درهم قاتل ديال الطياب، 50 درهم ديال الفران مثلا. المالح بغيت نبيعو لها انا ب 6 دراهم البياسه ولا 10 دراهم البياسه، ولا شوفوا نتوما بشحال كتبيعوا البياسه. الخضره راه باينه، هاجي تدخل كيلو ديال اللوبيا حتى الكيلو ونص. الا درتو اللوبيا بوحديتها بلا داك البروكولي غادي تقتل عليكم 1 كيلو ونص. بطاطا تقريبا كيلو ونص، خيزو تا هو تقريبا 1 كيلو ونص. وكل واحد يدير بشحال تقامت، وزيدوا واحد البركه ديديكم. البنات فاش كيكونوا هاد لي بلا كتار، هاد لي بلا الكبار، ما تنديروش هذيك العمليه الحسابيه ديال كنضربوا فوا 3. هادي كيديروها الناس ماشي ما تيديروهاش، ولكن بالنسبه لينا حنا كنطيبوا من ديورنا ما كنديروهاش. كنزيدوا واحد البركه اللي هي 200 درهم ولا 250 درهم ولا حتى 300 درهم اللي هي الثمن ديال يديك. وشوفوا نتوما على حساب شحال من طبله. الا كانوا الطبالي كتار راه كتنقصوا، حيت راه كتكون البركه. الا كانت غير 2 طبيلات ولا هذا راه كديروا واحد 300 درهم زايده، ولا 200 درهم ديالكم زايده، ولا 400 درهم زايده. كل واحد مع على حسب الكليان مع من تعامل، واش عنده ولا ما عندوش، ولا واش بيتساعد معاه ولا ما بغاش يتساعد معاه، واش بيكسبوا كليان ولا ما بغاش يكسبوا كليان. المهم كل واحد يدير في بالو بزاف ديال النقط ويخدم عليهم المستقبل ديالو.
الله يصاوب لكل واحد، والله يسخر لكم، والله يسهل على كل واحد يا ربي. وان شاء الله وصفات جداد وفيديوهات جداد ان شاء الله الرحمن الرحيم. لا يخطيكم وتبارك الله عليكم.